سلام سلام البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ بخير على خير. كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. ومرحبا بكم في قناتي فضاء مختلف. اليوم غادي نوجد معكم واحد العصير كيجي ما شاء الله خاتر واقتصادي وبثلاثه ديال المكونات فقط. غادي توجدي هذا العصير هذا اللي كيجي منعش كيف ما قلت لكم، والاهم انه كيجي بنين. شوفوا لي ما شاء الله اللوين ديالو، القوام ديالو كيفاش كيجي. خليك معايا حبيبتي باش تعرفي على مكونات هذا العصير. فغادي نحتاجو ليه إن شاء الله هنايا 2 د الليمونات كبارين مع حبة ديال الحامض وكذلك حبة وحدة ديال البنان. كنوضعو كلشي في الخلاط الكهربائي. بالنسبة للحامض يا البنات غادي تقطعوه وغادي تحيدوا له هاديك العظيمات اللي كيكونوا فيه باش هكا ما تلقاوش لينا المرورة. كنزيدو السكر اللي كيبقى على حسب الذوق ديالكم، وكنزيدو الماء اللي كيكون كافي باش نطحنوا فيه هاد العصير هذا. غادي نطحنوا العصير مزيان مزيان. راه ما كيحتاجش انكم تصفيوها البنات، هاد العصير هذا كيجي خاطر ومنعش، كيجي شي حاجه زوينه بزاف. والا بغيتو تقدروا تحيدوا ليه غير شويه ديال الكشكوشه من الفوق صافي، وكتقدموا العصير ديالكم بالصحه والراحه. انا متاكده ان هاد العصير الا جربتوه غادي توليو مدمنين عليه وما غاديش يبقى يخطاكم كيف ما حتى انا ما كيخطانيش. والبنات اللي وصلت حتى لهنا وتفرجات في الفيديو فما تنسانيش بواحد اللايك وكذلك بواحد التعليق اللي يكون زوين اولا غير شي قليب هكا بحال القلب ديالك وصافي. وتبارطاجي القناة ديالي مع أحبابك وصحابك باش هكا تكبر العائلة ديالنا. والبنات اللي كيعجبوها الفيديوهات ديالي تبارطاجي القناة ديالي اولا تخلي لي واحد التعليق اللي يكون زوين. وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنتمنى انه يكون نال الاستحسان ديالكم وانكم تجربوا هذا العصير هذا. وخليت لكم الراحة حبيباتي، وكنضرب لكم موعد لفيديو واحد اخر ان شاء الله. بسلام عليكم البنات.